الآن غادي نشوفو التمرين رقم 6 واللي كيتعلق بمبرهنات فيثاغورس في الفضاء. يلا، احنا نعلم أن مبرهنات فيثاغورس نستعملوها في مثلث بشكل عام. يعني إلى كان واحد المثلث يحقق لنا الشرط ديال يعني متساوية اللي كتعطي عندنا مبرهنات فيثاغورس، نستنتج أن المثلث قائم الزاوية. وكذلك العكس، إذا كان مثلث في الأول قائم الزاوية نستنتج العلاقة ديال فيثاغورس. إذا هنا نركز فقط أننا نشتغل بثلاثة ديال مثلث، يعني 3 نقاط، ونحن نعلم في الهندسة الفضائية أن في 3 نقاط، من 3 نقاط يمر مستوى واحد. إذا هنا لا مشكل ما دام عندي 3 نقاط يحددوا مستوى، وفي هذه 3 نقاط تحدد لي كذلك مثلث. إذا يمكن نستعمل مبرهن فيثاغورس في هذا المثلث، وبهذه الطريقة نستعملها كذلك في الهندسة الفضائية. إذا ما كاين حتى مشكل. غنشوفوا التمرين رقم 6. إذا جواب: إذا لدينا A B C D متوازي مستطيلات قائمة. غادي نحاول نرسمو مزيان. ومن بعد غادي نكمل. ردوا البال بأن هذه المسافة خصها تكون قد هادي. أنا دابا ترسم بيديا، نحاول باش نرسمهم كاع باش نربح الوقت. إذا بغينا نبرهنو نحسب المسافة بي دي، دونك درنا A B C D بتخرج ليا بي دي بريم هنا. داكور، دونك A B C D A بريم B بريم C بريم D بريم. ماذا أريد؟ أريد الآن أن نحسب حيث المسافة AB. إذا هذا هو السؤال الأول. قال لي الشكل المناسب، يعني ليس ما غاديش نمشي نرسم هاد القياسات الكيفية، حيت ما يمكنش. نرسم مثلا هاد الضلع A بريم، مثلا الضلع مثلا A دي أو A بي. هذا ما يمكنش نرسم فيه جذر مربع 3، حيت هذا في الشكل في الفضاء مستحيل. إذا غادي نوضح اليوم الخطوة اللي كنعرف عندنا. إذا A بريم هي جذر مربع 2، عندنا A دي جذر مربع 5، وعندنا المسافة A بي تساوي جذر مربع 3. فوالا. إذا ماذا أريد؟ أريد أن أحسب المسافة بي دي بريم. فين المسافة بي دي بريم؟ هي غادي نرسم دابا بلون مغاير بي دي بريم. بي دي بريم هادو مزيان، هي هاد المسافة اللي درت دابا. فوالا، غنحسبو هاد المسافة، علما أننا عندي هاد الأطوال، بغيت هاد المسافة بي دي. يلا الآن أشنو الطريقة المتبعة؟ غادي نكملها. كي غندير إذا تنرسم تنحسب هاد المسافة. يلا في المرحلة الأولى اش غنديرو؟ إذا هناك عدة طرق يمكن نجيوها من أي بلاصة بغينا. غادي ناخد في الأول هاد المسافة هادي، مثلا نحسب مثلا هادي. هادي مثلا، ومن بعد نحسبو هادي مثلا، ما كاين حتى مشكل. لا، هذا ما تيكتبش. أو نحسبو هادي. يلا نحسب هادي. علاش بغيت نحسب هادي المسافة؟ علاش؟ يلا باش يكون الشكل واضح، اخترت هادي باش يكون الشكل. علاش بغيت نحسب هادي هي الأولى؟ علاش؟ لأن المثلث بي دي بريم، إلا عرفت هاد المسافة وتنعرف هادي هي جذر مربع 2 بطبيعة الحال، حيت هذا متوازي مستطيلات قائم، فهاد الأضلاع متقايسة، هاد الأحرف الجانبية متقايسة. إذا عرفت هادي ونعرف هادي حتى هي، وهذا المثلث غادي يكون قائم الزاوية في اللي خصنا نبرهن عليه. وبالتالي غادي نلقى إذا لقيت بأن دي بريم هذا المثلث قائم الزاوية هنايا، فإذا غنطبق عليه تا هو مبرهنات فيثاغورس. يلا المرحلة الأولى لنبحث عن المسافة بي دي. إذا غادي نكتب، غادي نخلي الشكل بالتالي باش تتبعوا معايا. إذا نعتبر المثلث أو
الضلع الضلع بي دي أو مثلث أ بي دي. أ بي دي. نحسب المسافة بي دي. يلا نحسب المسافة بي دي ماشي بي دي. يلا كيف نحسب المسافة بي دي؟ يلا نعرف جيدا أن المثلث لدينا، إذا المثلث أو الرباعي أ بي سي دي أش يكون مستطيل. كنا كنعرفو علاش، لأن هذا المستطيل لأن عندنا متوازي مستطيل قائم. إذا المسافة المثلث أ بي دي غادي يكون قائم الزاوية في أ. هو قائم الزاوية في أ. إذا بما أن أ بي دي قائم الزاوية في أ، إذا يمكن نطبقو عليه ممرات فيثاغورس. إذا فالوتر ديالو هو بي دي أس 2. إذا بي دي أس 2 يساوي أ بي أس 2 زائد أ دي أس 2. نعلم حسب معطيات أي حسب مبرهنات فيثاغورس المباشرة، حيث عرفنا مثلث قائم الزاوية. إذا بما أنه مثلث قائم الزاوية تنعرفوا فعلا أن هذا هو الوتر، وهادو كنطلع الزاوية قائمة، وكنعرفوا الأطوال ديالهم حيث عطاوهم لينا. هنا جا ضربة 3 وهنا جا ضربة 5. إذا نعوض بي دي أس 2 يساوي أ دي أس 2 هي جا مربع 3 لكل أس 2 زائد أ دي أس 2 جا مربع 5 أس 2 يعطينا إذا 3 زائد 5. كنعرفو أن أس 2 كيحيد لينا جا مربع. إذا بي دي أس 2 بي دي يساوي 8. إذا بي دي يساوي جذر مربع 8، حيث أن مسافة بي دي بطبيعة الحال تكون دائما موجبة. غنكمل الاختصار ديال هادشي. خاصني إذا هي 4 في 2 جذر مربع 4 في 2 أي بي دي يساوي إذا 4 بتخرج على برا بتولي 2 جذر مربع 2. وإلا خديتها جذر مربع 8 مكاين حتى مشكل. واش سالينا من الجواب ديال التمرين؟ لا ما ساليناش. علاش؟ حيت هو طلب مني المسافة بي دي. أنا لقيت دابا غير المسافة، لقيت المسافة بي دي، بغا المسافة بي دي بريم، ولكن لقيت أنا المسافة بي دي. إذا لقينا في هادي 2 جذر مربع 2. فوالا دونك تنعرف هادي فيها جذر مربع 2، كنعرف هادي فيها 2 جذر مربع 2، نقدر نلقى بي دي بريم. بشرط خصني حتى نقول ليه راه المثلث قائم الزاوية. راه مرحلة أخرى لدينا. شوف هذا بتكون فيه 3 مراحل. خصني نبرهن الآن بناء المثلث قائم الزاوية. باش نبرهن أن المثلث قائم الزاوية خصني نبرهن بناء المستقيم دي دي بريم عمودي على مستقيم بي دي. كيف ذلك؟ غادي نبرهن في الأول أن دي دي بريم عمودي على هذا المستوى اللي فوق كامل. هاد دي دي بريم عمودي على المستوى كامل. يلا نبداو. لدينا مستقيم دي دي بريم عمودي على مستقيم دي سي. عرفنا علاش، لأن هذا مستطيل. و دي دي بريم عمودي على أدي. إذا مستقيم دي دي بريم عمودي على مستوى أ دي سي. شوفوا مزيان أ دي سي. أ دي سي أ مستقيم دي دي بريم عمودي على دي سي، و دي دي بريم عمودي على أ دي. إذا دي دي بريم عمودي على أ دي سي على هذا المستوى كامل أ دي سي. لكن بما أن دونك دي دي بريم عمودي على أ دي سي، إذا فهو عمودي على جميع المستقيمات فيه ضمنه حسب التعريف اللي درنا في الأول. إذا كان شي مستقيم عمودي على مستوى فهو عمودي على جميع المستقيمات ضمنه. بما أن دي دي بريم، بما أن المستقيم بي دي ضمن المستوى أ دي سي، و أ دي و دي دي بريم عمودي على أ دي سي. شوفوا مزيان، شوفوا واش كتبت. لدينا المستقيم دي دي بريم عمودي على هذا المستوى، والمستقيم بي دي ضمن هذا المستوى، فإن دي دي بريم إذن عمودي على مستقيم بي دي. فوالا
ها هما حنا برهنا الآن بأن هذا المستقيم وهذا متعامدان، لكن خصني نقول دابا نقطة مشتركة في النقطة دي، ومنه المثلث بي دي دي بريم مثلث قائم الزاوية. شحال جبنا دابا باش نقولوا هذا المثلث بي دي دي بريم قائم الزاوية في دي. إذا الآن يمكن نستعملوا برهنات فيثاغورس فيه. إذا بتولي عندي بي دي بريم أس 2 يساوي بي دي أس 2 زائد دي دي بريم أس 2، أي بي دي بريم أس 2 يساوي شناهي بي دي؟ هي جوج هذا مربع جوج اللي حسبنا قبيل أس 2 زائد دي دي بريم هي جوج مربع جوج أس 2 عرفناها، أي بي دي بريم أس 2 يساوي جوج أس 2 هي 4 هي 8 في النهاية، خليكم ديروا هاد الحساب، زائد هذا بيعطيني جوج، أي بيعطيني في النهاية هي 10، ومنه بي دي بريم يساوي جذر مربع 10 جذر مربع 10، وعلما أن بي دي بريم أكبر من صفر. وهكذا لقينا الطول. كنتمنى ما نكونش درت شي غلط هنايا في الآخر. كنشوف جذر مربع 62 صافي داكور. إذا مزيان.